alaikum. Bonjour tout le monde. Je me présente. Je m'appelle Fahmi Mohamed, formateur à l'ISTA de Boujal, des filières techniciens spécialisés en gestion des entreprises, techniciens spécialisés en finance et comptabilité et techniciens comptables d'entreprise. Bien sûr, dans l'organisme Office de la formation professionnelle et de la promotion du travail. Bon, je viens par cette première vidéo, la première vidéo. ان شاء الله غادي يكون البدايه ديال واحد المجموعه ديال لي فيديو اللي غادي نطرحوهم واللي غادي نتبادلوا فيما بعضياتنا واحد المجموعه ديال لي زانفورماسيون كونسيرنون soit la comptabilité, soit la finance, soit la gestion, soit l'économie bien sûr. Donc l'ensemble des modules et des matières, soit ديال هاد لي فيليير اللي ذكرناهم ou bien ديال les étudiants اللي كاينين في لافاك، يعني لي ستوديون ديال ليكونومي وديال لا جيستيون يقدروا يستافدوا معنا حتى لي زيلاف ديال بكالوريا سوا سيونس ايكونوميك سوا جيستيون كونتابيليتي. سي بون. اختارينا ان يكون عندنا اول موديول اللي غادي نخدموا عليه الاولاني، سي le premier module, c'est la comptabilité analytique d'exploitation. Comptabilité analytique d'exploitation. Donc, غادي يكون عندنا le plan ديال هاد la séance, Inch'Allah. Donc, le module ديالنا c'est la comptabilité analytique d'exploitation. يعني c'est-à-dire à la fin ديال هاد le module هذا Inch'Allah ولا ديال هاد la matière, غادي نعرفوا l'ensemble des traitements اللي كنديرهم لنا la comptabilité analytique d'exploitation. Le plan de cette séance, on va commencer par un chapitre introductif, bien sûr, où on va voir un ensemble de généralités, bien sûr, un ensemble de généralités sur la technique, cette nouvelle technique, bien sûr, la technique, je dirais que c'est la comptabilité analytique d'exploitation. On va commencer d'abord par une petite introduction, bien sûr, une petite introduction, pourquoi, où on va parler pourquoi on a la genèse de la comptabilité analytique d'exploitation. La comptabilité analytique d'exploitation. Puis on va donner une définition de la comptabilité analytique d'exploitation. Puis on va chevaucher sur une comparaison entre la comptabilité générale et la comptabilité analytique d'exploitation. Et puis enfin on va traiter ce qu'on appelle les coûts. Ce qu'on appelle les coûts. Donc premièrement, on va commencer par une petite introduction. يعني إلا جينا نسألوا مع بعضياتنا علاش عندنا une comptabilité générale ou جاتنا une nouvelle comptabilité, une autre comptabilité qui s'appelle la comptabilité analytique d'exploitation. Bien sûr ما كتظهر لنا شي حاجة حيت la première technique ولا le premier outil راه عنده واحد القصور. من بين القصور اللي كاين في la comptabilité générale، من بين القصور اللي كاين في la comptabilité générale مثلا نعطيو un exemple. حنايا à la fin de l'exercice خاصنا نديرو le bilan final, le bilan de fin d'exercice. Par exemple, donc bilan au 31/12/2019. وغادي نجيو par exemple عندنا هنايا l'actif، عندنا هنايا le brut، هنا كنديرو amortissement et provision وهنايا لو نت. هنايا لو نت غادي نجيو لجوج ديال لي زيليمون. عندنا سكون ابل ولا نهضروا غير على واحد الاليمون واحد. نبداو مثلا بالماتيريال انفورماتيك. ماتيريال انفورماتيك. دونك حنا في الماتيريال انفورماتيك شنو عندنا؟ حنا شركه كنصاوبوا لي زورديناتور. حنا شركه كنصاوبوا دي زورديناتور. سي بون. Le directeur aura un ordinateur, secrétaire خاصها un ordinateur, le responsable financier, le responsable des ressources humaines. المهم هزينا واحد 20 ordinateur من لو ستوك ديالنا، من لي زورديناتور اللي حنا كنصاوبوهم ودخلناهم كل واحد عطينا ان اورديناتور. يعني هاد لي زورديناتور اللي دخلونا لو باتريموان، يعني خصهم يبانوا لنا في لو بيلون. وفين غيبانوا لنا في لو بيلون؟ غيبانوا لنا في ماتيريال انفورماتيك. دونك حنايا شنو هو المونطور اللي نحطو بهم هنايا؟ هادو ما شريناهمش، يعني ما غاديش نقولوا لا فالور دونتري سي لو كو داكيزيسيون. هادو يعني هادو se sont pas achetés. Ce sont des ordinateurs qui sont produits. يعني produits حنا اللي درناهم، يعني لا فالور دونتري ديالهم هنايا غتكون هي لو كو دو برودكسيون.
شنو غيقول لنا هذا الكود دو برودكسيون؟ لا كونتابيلتي جينيرال؟ نو، لا كونتابيلتي جينيرال شنو كتجي كدير؟ حتى لا فان دو ليكزارسيس شنو كتجي كتشد؟ كتعطينا لو ريزولتا جينيرال لي برودوي موا لي شارج. يعني ما تبقاش لو ريزولتا باغ برودوي ولا باغ ولا باغ اكتيفيتي ولا باغ موين ديكسبلوطاسيون، شحال خسرت في المكازا، شحال خسرت في هاد لاتولي، شحال خسرت في هاد، اولا باغ برودوي. حنا كنديرو مجموعه ديال لي برودوي، كنديرو لي شامبوان، كنديرو لي سافون، كنديرو لي بارفان. بيان سور ما غاديش يعطينا كل برودوي ولا كل اكتيفيتي شحال لو كو ديالها. هنا فين كتجيني لا كونتابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون بيان سور بور كومبليتي هذوك لي زانسيفيزونس اللي ما قادراش انها بيان سور تعالجهم لا كونتابيليتي اناليتيك. علاش؟ ان لا كونتابيليتي اناليتيك فيها مجموعه ديال لي زانديكاب، انها اولا كتبنى على مجموعه ديال لي برينسيپ، يعني على دي تكنيك اللي هما دي تكنيك بيان سور كونطابل، دي تكنيك اللي هما جوريديك، يعني ما كاينش فيه واحد الحريه. كاين دي برينسيپ كو هيستوريك بيان سور، برينسيپ دو لا سبيسياليزاسيون دي زيكزارسيس، برينسيپ دو لا كونتينيتي ديكسبلوطاسيون، ainsi de suite. مجموعه ديال لي برينسيپ لي مويان مثلا ديال ليفالياسيون ديال لي سورتي، سوا لو كور موين يونيتير بونديري، سوا باغ اكزومبل لا ميثود فيفو، يعني كيسيرونا كيفاش غنديرو لامورتيسمون، لا فالور دونتري فوا لو كور، ها لامورتيسمون ديغريسيف، ها لامورتيسمون ديروغاتوار. سي بون. يعني لا كونتابيلتي جينيرال سي اون كونتابيلتي جوريديك، سي اون كونتابيلتي جوريديك. حنا شنو كنبغيو؟ حنايا كنبغيو نشوفوا نعرفوا ونحسبوا دي كو اللي هما دي كو ايكونوميك، يعني غادي نشوف شحال تقاموا عليا، شحال خسرت في هاد لي زورديناتور اللي حطيتهم انايا في لاكتيف ديالي. هنا فين غادي نرجع لا كونتابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون هي اللي غادي تدقق ليا في لي كو، اولا نقول من بين مجموعه ديال لي زيليمون اللي كدير هما لي، يعني بيان سور سي لو كالكول ديال لي كو. سي بون. دونك هنايا غادي نجيو بيان سور غادي نعرفوا نحطوا باغ اكزومبل 50000 درهم مثلا. هادي زورديناتور باغ اكزومبل هاد العام شاتينا منهم 10000 درهم، تبقى لنا هنا في هذا لامورتيسمون ديالهم 10000 درهم، وهنا عندنا 40000 درهم. سي بون. دونك شكون اللي قال لنا 50000 درهم؟ سي لا كونتابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون هي اللي قالت لنا منين جبنا هاد 50000 درهم. نجيو ان اوتر اكزومبل حتى في لا كلاس 3. الا جينا في لا كلاس 3 يعني في لي ستوك. سي بون. جينا لا كلاس 3 في لي ستوك. حنا في الاخر ديال العام شنو بقى لينا؟ بقاو لينا دي برودوي فيني بيان سور، هادوما لي برودوي فيني اللي صوبنا، ها هما بقاو لينا واحد الستوك ديال لي برودوي فيني ما بعناهمش. اشنو هو لو مونطون اللي غادي نحط بهم هنايا؟ لو مونطون ديالهم اللي غادي نحطو في لو بروت. غادي نمشي نشوف لا كونتابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون، غتقول لي شحال تقاموا علينا هاد لي برودوي لي برودوي فيني. مثلا لي زونكور دو برودكسيون، les encours de production mais les encours de production تاهم المنتوجات اللي ما ساليناهمش سنين. فوالا ها لو كو دو برودكسيون ديالهم المنتوجات اللي مثلا يعني كاين مجموعه ديال الحوايج اللي ما كتعتمدناش لا كونتابيليتي جينيرال. جاتنا لا كونتابيليتي اناليتيك باش انها بيان سور انها تكمل لينا هذاك الشيء اللي ما قادرش، او تجاوب على هذاك الشيء اللي ما قادراش عليه لا كونتابيليتي جينيرال. غنبداو اول حاجه بيان سور حنا علاش جاتنا دابا لا كونتابيليتي جينيرال. سي لا كونتابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون دون لانترودكسيون، يعني l'insuffisance de la comptabilité générale bien sûr a fait appel bien sûr à la genèse d'une nouvelle comptabilité اللي هي la comptabilité analytique d'exploitation. يعني بات لنا هنايا بلا ضروره ان تسبب لنا une autre comptabilité, une comptabilité qui analyse bien sûr, qui donne des résultats d'état détaillés. On va commencer par une petite définition, bien sûr, de la comptabilité analytique d'exploitation. Bien sûr, la même chose, comme la définition de la comptabilité générale, la comptabilité analytique d'exploitation, c'est un mode de traitement, un outil, une technique d'analyse des données. Là, je vais l'analyse des données pour la prise de décision. Donc, on fait l'analyse des données pour prendre une décision. Nous ne parlons pas de la comptabilité analytique, mais nous l'analyse ديال لي دوني اللي غادي تعطيهم ليا باش ناخذ اون ديسيزيون. مثلا غادي نجي نشوف انا لو كو دو روفيان ديالي، لو كو دو روفيان اي لو بري دو فونت كنبيع ب 120 درهم وانا كيتقام عليا ب 130 درهم، يعني غنعرف راسي راني خاسر. جو في بروندر اون ديسيزيون شنو غادي ندير؟ اون اوغمونطاسيون ديال لو بري دو فونت ainsi de suite. Donc nous تنقولوا كنقلبوا على هاد لي انفورماسيون pour prendre une décision. C'est bon.
les objectifs de la comptabilité analytique d'exploitation. Les objectifs de la comptabilité analytique d'exploitation. Premièrement, c'est d'abord connaître et analyser les coûts de chaque fonction ou chaque activité. La comptabilité générale, c'est d'abord connaître et analyser les coûts de chaque fonction ou de chaque activité. Les activités ديالنا كاملين les fonctions ديالنا ديال كاع الشركة, l'administration, approvisionnement, production, la fonction ressources humaines, fonction marketing, l'ensemble des fonctions transport, l'ensemble des fonctions bien sûr dans l'entreprise. Donc de la comptabilité analytique, on va connaître les coûts de كل fonction. ماشي مشتريناش la comptabilité générale. Là je fais la comptabilité générale كتعطينا واحد le résultat général. كتعطينا des charges générales. كتعطينا des charges générales اللي كديرهم des charges par bien sûr des charges par fonction. يعني les charges d'exploitation, les charges de production, les charges financières et les charges non courantes. L'objectif الثاني de la comptabilité analytique, c'est elle permet d'évaluer certains éléments du bilan. Elle permet d'évaluer certains éléments du bilan. هادشي اللي شرحناه هنايا. بحال كما تنقولوا مثلا قلنا هذا الماتيريال انفورماتيك شحال غادي نحطوه 50000 درهم. شنو قال لنا 50000 درهم؟ سي لا كونتابيليتي اناليتيك. قالنا شحال تقام علينا هذا لو ماتيريال انفورماتيك. جينا نفس الشيء بس بوغ دي برودوي فيني اللي بقاو لنا في الاخر ديال العام شحال غادي نحطوهم هنايا، لان خصنا نحطوهم في لا سيتوياسيون فينانسيير الاخرانيه ديال لو بيلون. راه بقى ليا ان ستوك فينال ديال واحد القدر ديال الفلوس، يعني واحد القدر شحال تقاموا عليا هذوك غادي نحط لو مونطون هنايا. هذا تقول ايفالوي سارتان éléments du bilan. Bien sûr, le dernier objectif, bien sûr, ou bien parmi les objectifs aussi, c'est elle permet de faire une comparaison entre le coût de revient et le prix de vente. C'est-à-dire une comparaison avec le coût de revient et le prix de vente. بمعنى غنقارن لو كو دو ريفيان بشحال تقام عليا المنتوج مع الثمن ديال البيع ديالو، غادي نعرف واش عندي ريزلتا بوزيتيف ولا ريزلتا نيجاتيف. علاش؟ حيت دابا هنايا كنهضروا على باغ برودوي، يعني هنايا دو فونت دو شاك برودوي، دو شاك بيان ولا دو شاك سيرفيس، دو شاك برودوي ياك او سيرفيس. الشكل اللي ما كتعطيش ليا لا كونطابيليتي جينيرال. لا كونطابيليتي جينيرال شنو كنكونوا كنديروا حنايا؟ خدامين في 4 ديال لي برودوي، راه كتحسب ليا كاع لي برودوي وكاع لي شارج، كتجيب لي ريزلتا فيهم كاملين. نقدر واحد البرودوي ولا دو برودوي كنحقق فيهم خساره ما نعرفهاش. ملي كتجي لا كونطابيليتي اناليتيك هي كتوري ليا كل برودوي شحال رابحين فيه وشحال خاسرين فيه. من بين لي زوبجيكتيف دو لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون هو انها كتعاونني فاش في لو كونترول دو جيستيون. كتعاونني في لو كونترول دو جيستيون. بمعنى كيفاش كتعاونني في لو كونترول دو جيستيون؟ من بين لي زوبجيكتيف ديال لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون انها كتعاونني لو كونترول دو جيستيون. يعني كتعاونني فاش في l'analyse des écarts. كتعاوني في l'analyse des écarts. شنو كنعنيو بإيكار؟ إيكار هو الفرق ما بين les réalisations moins les prévisions. مثلا كنقولوا كنا بغينا نبيعوا مثلا كنا كنتوقعوا نبيعوا 500,000 درهم، بعنا 600,000 درهم. كنا
كنا تنقولوا غادي نبيعوا 500,000 درهم بعنا 600,000 درهم يعني بعنا اكثر من داكشي اللي كنا كنتوقع لها عندنا ان نيكا بوزيتيف هذه اون بون سيتوياسيون والعكس كنا كنقولوا بغينا نبيعوا 600,000 درهم وبعنا 500,000 درهم يعني عندنا ناقص 100,000 درهم هذه اون سيتوياسيون ياك اون سيتوياسيون اللي هي ديفافورابل ياك مقارنه مع داكشي اللي كنا كنتوقعوا غنديروا وهذاك الشيء اللي حققناه حنا فين غنجيو دابا لا كونطابيلتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون بلا تعاوني هي بها باش كنحسبوا لي كو غيال بها باش كنحسبوا لي كو غيال يعني لو كو دو ريفيان فوالا لو كو دو ريفيان فوالا لو كو دو برودكسيون ديال لو برودوي ياك اشنو كنجيو كنديروا هذا هو كنقارنوا مع لي كو prévisionnels les coûts prévisionnels ou là ce qu'on appelle les coûts préétablis les coûts préétablis bien sûr les coûts prévisionnels et les coûts préétablis يعني قبل ما كنبداو نديرو في لا برودكسيون تنقولوا هذا البرودوي شحال غيتقام علينا مثلا غيتقام علينا ب 50,000 درهم ملي جينا حنايا كنديرو لو كو غيال خرجنا 60,000 درهم يعني هنايا كنجيو كنديرو واحد لا كومباريزون اللي غتعطيني هاد ليكار باش ناخذ واحد لا ديسيزيون اشنو هو المشكل واش نقلب على نوتر فورنيسور اللي غادي يعطيني مثلا دي ماتير بروميير بثمن اقل نحاول نلعب على لوتوماتيزاسيون نحيد لا مان دوفر ديريكت لان لي شارج ديالها هي كتطلع لي من هاد لوكو انسي دو سويت باش ناخذ واحد لا ديسيزيون يعني حنا تنقولوا عندنا دور رابع انها بيرمي يعني كتعاوني في لو كونترول دو جيستيون فاش في لاناليز ديال لي زيكار pour conclure bien sûr maintenant, connaître les objectifs de la comptabilité analytique, c'est d'abord connaître et analyser les coûts de chaque fonction ou de chaque activité, évaluer certains éléments du bilan, comparer le coût de revient et le prix de vente de chaque produit, bien sûr, pour connaître quel est le résultat, soit un résultat positif ou bien un résultat négatif, et elle permet aussi, bien sûr, nous permet d'analyser les écarts par le calcul des coûts réels. Il y a le coût réel, et comme parlons le coût prévisionnel, ou bien les coûts prévisionnels, ou bien ce qu'on appelle les coûts préétablis. Bon, on va s'arrêter ici. Pour la deuxième vidéo, Inch'Allah, on va voir la comparaison entre la comptabilité analytique et la comptabilité générale, et le traitement des coûts, bien sûr. Et commentaire, pour toute information, bien soit correction, soit recommandation, soit conseil. N'hésitez pas bien sûr à partager معنا تابونوا معنا في la chaîne ديالنا bien sûr pour avoir bien sûr d'autres vidéos inchallah اللي غادي نحاولوا نديروهم ونبارطاجيوهم مع بعضياتنا. Et merci.